بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. مرحبا بكم كامل في هذا الفيديو. جيت لكم وانا بزاف متوحشتكم ومتوحشه نحكي معاكم. وهذا الفيديو راح يكون فيه مشاهد لطيفة ومواقف جميلة جدا. درت لكم فيه بزاف حوايج، ان شاء الله يا ربي تستمتعوا معايا في هذا الرحلة اللي كانت الى الجزائر العاصمة. وسبحان الله هذا السفر كان مقرر باش يكون قبل 3 أشهر من الآن، ولكن كل مرة يجي سبب، كل مرة تتأجل، كل مرة تتأجل، كل مرة تتأجل. يعني عدة محاولات، والله سبحانه وتعالى شاف فيها خير، عسى خير. أخيرا قدرت نطلع للجزائر العاصمة. أولا من أجل أول شيء وأهم شيء اللي هو مقابلة تلفزيونية. تمت استضافتي من طرف قناة تلفزيونية، استضافة طيبة جدا. باش نفوتوا لموضوع الاستضافة وكلش راح نخليه إلى آخر الفيديو. أما الآن راح نديكم المكان مهم جدا جدا جدا، وهو خصوصا للي حابين، للأخوات اللي حابين يتكونوا واللي حابين يديروا شهادات معتمدة في بلادنا الجزائر، وحتى أيضا معتمدة خارج الجزائر في أكثر من 14 دولة. يعني ديري دورات كما نقولوا تلقيها في حياتك كامل. وايضا في واحدة المؤسسة هنا موجودة في الجزائر اسمها غوفيرسال، انستيتيو غوفيرسال جروب. هذا المعهد هذا يقدم عدة خدمات، والأساتذة اللي فيه والمدربين اللي فيه هما أساتذة ودكاترة جامعيين، يعني أهل تخصص وأهل احتراف. أنا هذه المدرسة كي شفتها وتعرفت عليها على الانستغرام قلت لازم نروح ونشوف طريقة التدريس تاعهم وش هي الخصائص تاعهم. والحمد لله رحت وشفت وكلش. وراني عندي ليكم مفاجآت طيبة جدا، يعني البنات اللي حابين يسجلوا في هذا النوع من الدورات وكلش، راهي عندكم واحدة التخفيضات وواحدة المزايا رائعة جدا رايحين نتعرفوا عليها في آخر هذا الجلسة هذه نتاع المعهد هذا، بعد ما نعرفكم عليه وعلى الدورات اللي فيه وكلش وش كاين الداخل. المهم هذا المعهد معترف به من طرف المعهد الأمريكي للدراسات الاحترافية، يعني حاجة هايلة وحاجة تشرف الجزائر، وحاجة اللي تقدروا تقراوا بها حتى من بيوتكم. وحتى الأسعار تاعو رائعة جدا، يعني مقارنة بالشهادات المعتمدة القوية جدا اللي قدموها لكم. الآن نمر مباشرة نتعرفوا على هذه المؤسسة. Alors, مرحبا بكم في l'Institut Universal Group. On est un institut de formation. On fait des formations dans tout ce qui est management, commerce international, marketing, GRH, tourisme, comptabilité, informatique, infographie et plus de 30 spécialités. À la fin de la formation, on délivre des diplômes américains reconnus par l'État. عندكم aussi une attestation. الله يبارك. الله يسلمك. قولي لي، عندكم لي فورماسيون هذو اللي تقدموهم اسكو كاين اون لين ولا لازم يجيو لعندكم نو نو لهنا؟ بيان سور بون حنا عندنا الدراسه سواء بطريقتين، سواء بالحضوري ولا بالمراسله، يعني اون لين. ندير لهم دي زاتولي اون لين. سينو ميم اللي يسكنوا خارج الولايه حتكون عندهم الاقامه مجانيه، دونك اللي يقدروا يجوا اللي زعما ما يقدرش يقرا، ما يحبش يقرا اون لين ولا ماذا به يجي لهنا ما يسكن بعيد، حنا نوفر لهم الاقامه المجانيه. جميل جدا، خصوصا كاين ممكن بعض لي فورماسيون من هذو اللي تقدموهم اللي ما تصلحش اون لين، لازم الحضور. Surtout les formations techniques qui mal infographie, informatique. هذوك c'est des formations beaucoup plus pratiques. اما الباقي كامل يقدروا يقراو اون لين. فوالا يقدروا يقراوهم اون لين، مي ما كاش كيما الحضور. هذه حاجه الاولى. حاجه دوزيام كيما انفورماتيك انفوغرافي شغل يطلب انهم هنا يكونوا حاضرين باش يستعملوا اللوجيسيال، باش يتعلموا يعني كيفاش وكلش. دونك فو ميو يكونوا لهنايا. حنا على هذه نوفر لهم الاقامه المجانيه. الاقامه المجانيه بصح هكذاك الاون لين حاجه مليحه، حاجه بزاف هايله. انا تساعدني، انا مثلا تساعدني بزاف. بيان سور ميم حنا شوفي الاساتذه تاعنا يعني الله يبارك ما شاء الله عليهم، يقدروا يلحقوا لك المعلومه ميم ولا كانت اون لين. الله يبارك ما شاء الله. قولي لي عايشك ثاني فيما يخص الدفع. داك حنا بارابور للدفع دونك درنا لهم مرونه في الدفع. دونك عندك الدفع حيكون بالتقسيط، عندك الدفعه الاولى تكون مليون نهار كي ينسكريو بالدوسي تاعهم، والباقي يكملوها بعقلهم حتى يكملوا لا فورماسيون تاعهم ويدوا الدبلوم تاعهم. حنا ميم الدفعات الباقيين ما نشترطوش عليهم انه يكون زعما مبلغ محدد، ولا يعني هما يخلصوا المبلغ اللي حابينه هما.
جميل جدا، هذه هايلة ثاني بالتقسيط تساعد حتى الطلبة الجامعيين. فوالا سورتو كو حنا يعني لا ماجوريتي تاع لي كانديدا تاعنا سي دي ستوديون، دونك كاين اللي يخلص غير بلا بورس تاعو، كاين بلارجون بوش تاعو، دونك على بها درنا لهم هاد المرونه في الدفع. طيب، حابة نعرف على الأسعار، زعما وش هي الأسعار تاعكم، بواش تبدا داكور، لي دونك حنا فورماسيون؟ الاسعار تاعنا يبداو من مليون و800. باغ اكزومبل حنا لي فورماسيون تاعنا كاينه يبداو من شهر، كاين حتى ل3 شهور، يعني اطول مده تاع لي فورماسيون تاعنا هي 3 شهور. هايلة هايلة، هذه يعطيك الصحة بارك الله الله فيك، راكي يسلمك. جاوبتي على كل التساؤلات تاعي وتاع حتى المتابعين. تعيشي ربي ومرحبا يبارك فيكم، بكم، والله نقول كان اللي لهم شفتوا عندهم مزايا بزاف، عندهم التدريب اونلاين، يعني من اي مكان كنتي، اذا حبيتوا تروحوا تقراوا ثم موفرين لكم الاقامة المجانية، وايضا حتى الدفع بالتقسيط، يعني هذا الامر يناسب بزاف الطلبة وكلش، يعني امر ممتاز جدا. اما فيما يخص المفاجأة اللي هي كل وحدة تروح تسجل عندهم من طرف حنان ديفا كوين سعر هذيك الدورة، ناهيك عن أنه الشهادات، عندكم شهادتان يمدوهم لكم في أهم الدورات اللي درتوهم، عندكم شهادتان معتمدتان بشكل مجاني لكل متابعات حنان ديفا كوين. إذا تواصلتوا معهم عبر الهاتف ولا عبر صفحتهم على الانستغرام انستيتيو ريفرسال جروب، مباشرة بعد هذا المعهد راح نخلي لكم المعلومات تاعو لتحت في صندوق الوصف. نمروا لباقي الرحلة تاعنا اللي كانت في الجزائر العاصمة. توجهت بعدها للإقامة الجامعية، كما على بالكم ياك عاودت البكالوريا وسجلت بها مدرسة عليا لعلوم الاتصال والصحافة، ورحت للإقامة الجامعية باش نهز قرشي، وعلى بالكم في الطريق فتنا تغدينا لأنه خلاص على بالكم السفر يعني يهلك الواحد. وهنا كانت واحد البيتزيريا صغيرة ولكن تخدم خدمات رائعة وأسعارها، يعني أنا ما تخيلت أنه الوجبة تاع الغداء تجينا بثمن بسيط يعني كما اللي سلكناه. المهم هذا الريستورا هذه راهي موجودة في قدام الإقامة الجامعية دالي إبراهيم، يعني اللي يسكنوا ثم والله اللي يقراو ثم في هذا اللي يسكنوا ثم في هذه الإقامة راهم يعرفوها. طيب هنا دخلنا الإقامة الجامعية، هذه الإقامة الجامعية الرائعة، يعني سكنت في سطيف في الباز لمدة 6 سنوات خلال دراستي للطب، وما كانتش يعني لاسيتي بهذا الحجم وبهذا الجمال وبهذا الاخضرار كامل، فيها مناظر ممتازة جدا وجوها جميل جدا. هذا الشيء اللي اكثر شيء لفتني في هذه الاقامه وحبيته فيها بزاف بزاف. هنا جيت باش نهز قشي، علما انه كي تكوبات الطريق وكلش في وقت الكورونا ودرنا الحجر الكلي وكلش، ما رحتش هزيت قشي كما راحوا البنات وكلش، خليته وليتني لم اتركه، يعني جيت دوك ندخلكم معايا حتى الغرفه الداخل. المهم وتشوفوا كيفاش لقيتها، يعني صدمه، ما كنتش نتوقع الأمر نهائيًا. المهم الآن راني أتمتع بالمظاهر والألوان والورود وما إلى ذلك، ما زلت راني طالعة للصدمة الفوق. المهم والله أنا سررت جدًا بإقامتي في هذا الإقامة الجامعية، رغم أنه هناك اختلاف كبير بين الإقامة هنا في العاصمة وبين الإقامة في الصيف. يعني الإقامة في الصيف كانت هادئة، الجو تاعها ما فيهش يعني صخب، ما فيهش مشاكل، ما فيه والو، ولكن في الجزائر جاتني شويه صعيب الامر، لانه مختلف جدا، يعني اسلوب حياه اخر تماما. طيب هنا طلعت للطابق وهز معايا كابة جبتها من الدار فرغانة باش ندير فيها القش، لانه هنا في الغرفة حاطة غير اهم الاشياء، يعني ما ديتش كلش، خليت غير كيما نقولوا الاشياء اللي ما نحتاجهاش بزاف. وهذه هي الغرفة، شوف كيف لقيتها، يعني صدمت كي حليت الباب، تخلعت وما كانتش هكذا. يعني دوك نشوف اذا كانت عندي صورة، يعني دوك ندير في المونتاج مي ما على باليش اسك عندي صورة دوكا حاضرة للغرفة وهي مزينة ومعدولة وكلش. كي دخلت صدمت، حتى السر لقيتهم ديمونتيوهم، يمكن من طرف إدارة الجامعة الله أعلم، حتى الخزانة اللي كنت حاطة فيها الأشياء تاعي لقيتها مخربة، يعني ما فهمتش كلي طاحت وهزوها والله. المهم الله المستعان، هزيت قشي وهربت الهربة الهربة تسلى كما يقولوا، حتى يعني الله المستعان كما نقولوا خلاص. المرة القادمة إن شاء الله إذا كتب ربي سبحانه ونجي ونصور لكم الإقامة بشكل أفضل وأجمل بحول الله تعالى.
أما فيما يخص الاستضافة التلفزيونية في هذه القناة وبعد ما زرتهم، واش كان الموضوع نتاع الاستضافة، ويعني كان موضوع مختلف تماما ومقابلة مختلفة تماما على واش كان من قبل في المقابلة الأولى مع قناة البلاد. يعني راح تستمتعوا بزاف بالمقابلة. كانت عندي حصة مصورة على قناة تلفزيونية. طيب، انا هذه القناه مش حنقول لكم على الاسم تاعها، نخليها لكم تحزروا. تعالي عزيزتي مريم. طيب، السلام ممكن عليكم. وعليكم السلام. ممكن من الاخت مريم راح ممكن جدا تحزروا القناه. بارك الله فيكم، ونقول لكم تابعوا الحلقة، حلقة جدا رائعة ومشوقة، راح تعرفوا على حنان أكثر، على مشاريعها، أهدافها، أحلامها، انطلاقاتها، يعني في قناة اليوتيوب على مواقع التواصل الاجتماعي. ان شاء خليكم الله. تتابعوا. مش على حنقول لكم كم مرة الساعه؟ ثانية. على كم على الساعه؟ الساعة 7 غير ربع بالخميس إن شاء الله. بالخميس. ما تقوليش القناة حتى يحزروها ان شاء الله، ونديروا خلاص لهم إن شاء الخميس الله. القادم ان شاء الله تعالى. وهكذا راح يكون ان شاء الله موعد البث نتاع القناة يوم الخميس بحول الله تعالى، سواء على القناة هذه مباشرة تتفرجوها على التلفزيون، ولا هنا على صفحتي على اليوتيوب. راح نحط لكم الحلقة ان شاء الله اول باول. ننساش ايضا نقدم الشكر خاص للاخت نينا ديكوراسيون اللي جات لعندي وقدمت لي هذه الهديه الطيبه الجميله من صنعها، وهي حل مشروع تبيع فيه لي كوسان، تبيع فيه حوايج لا ديكوراسيون. راح نخلي لكم صفحتها على الانستغرام، تدخلوا تشوفوا خدمتها، وراح ايضا نوري الكادو تاعها مليح مليح على الانستغرام الليله ان شاء الله. ادخلوا لصفحتي ايضا على الانستغرام. فتنا مع طريق بليدة لواحد المشتلة، وشرينا عليها واحد الورود هكذا، واحد النوع من الدفلة. يجي ما يجيش بزاف كبير، وما يجيش ضخم بزاف، يعني شجرة تاعها تكون بسيطة. وافد جديد للبيت، والله نحن سعداء جدا بها. وكي شريناها من المشتلة جاتنا أرخص بأربع مرات من كون شريناها، يعني من هنا من البرج. يعني أسعار ممتازة للي حاب يشري نباتات في طريق البليدة، في المشتلات اللي جايين ثم مع الطريق. هذه هي الجولة تاعنا إن شاء الله لليوم. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا. أي سؤال حبيتوا تطرحوه لي خليوه لي في التعليقات، وراح نجاوبكم عليه إن شاء الله بشكل جماعي في التعليق الأول المثبت بحول الله تعالى. وأخيرا لحقنا للبرج ليلا مع الساعة 7. يعني يوم كان حافل، وروحنا بزاف متعبين رغم بعض الصعوبات اللي لقيناها في الطريق وكلش، ولكن الله المستعان، ربي سبحانه سهل ولحقنا بخير والحمد لله. وهذه هي، ويعطيكم الصحة على المشاهدة، وبارك الله فيكم على الوفاء تاعكم، وإلى الملتقى في فيديو المقابلة بعد يومين إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.